أبسدت زلخن أحواتي لبي لخن سمعان سميرة أو عد عرب جزا ولويلا حوت لبلوا زأكوتو لعلي حدا مليون قرشي زأمنتو أفكاريا سريقوا تسويرو حراس مريم خوينا أقحط شيطو زولع كم تسئن غيروا إذي كي أخلو كقتلك يا حق يلن نابلا يفرارحا نزي تاريخ زي سمعمو فردهو ناو عد عرب ما أسخي خيدخي أو خيدخي تايت سرحني خسك واقعني كما جمرا جمير نا عد عرب زهر كله يو كلتشحن أربعة بكونترات كيدا خاعة حدا عمل سارحة خاوت أفيه والتي مستقفاه زخون رقعدنا حواتنا نيرو أو زيبني أوريات نيره كاو وزي كوكو يسرح نيره ميقو مالتي ميقو سريت كله زت غالنا مالتي بتاع قصة لحتى تكبيد سرحيه هن دعركوا إنك كوكو تسرح الله بتعمي خبيد مالتي خمي مالت تاني خد النجار ديما أبزي على صوحيا أفتي على صوحيا هاي كميني بسيلك أو هذه بمزحي عيال تأتي كل تسلسل زلوهم تأتي 10 تزلوهم تأتي كوتاستو حالة في النت نيت جزء سخاء تركوا كله مالتي تنقول عزيت ولدهم كان جنبر دقة مالتي نقولنا تمرتي ورسي مساح درار مسوق خداون تحاسيب كختستر بوزح نجر حالة في النت خاتوها إذا حالة في النت نستشكم كأخا يا كوكو تسرح مالتي صريت راح تهون كان إشتي حش مبر بتعمي غبيت أو تقلون هالهون كوب يسرح نيرة وزيون كوب يسرح نيرة كاو ساعة خلتش حد شي عندي شعر دقعته نحمش تعمل تخطيط على صريحة كاو بفقادنا بعلتنا دليت ولا عدنا مزينة أو زبزي قعنا مريت طبعا مريت تمزجي من أول محورات نيرو بس ما حزتي كوينة يو مغلا نيرة مغلا سوبر ماركت نيرنا عند حمالتي كاو تو أسرار حنا سوبر ماركت هيك الكون كثير هنا يكون كن جنا هيك الكون درا شيء عندك جنا تملسنا ببحر مالتي كابتن ما تخص تملس ببحر بحر خيرنا نيرو باقي شيء بزح اللي سرح نيرو بزح عرش نيرنا جنا تحازي قالنا أفتي بزح عرش بورحوس للمرنا وزمتينا لخونا خمزي كعسرت ناو 10 ناو 30 مترقم ساي قالنا كلاتنا مالتي نوزي احنا مصانا هشع كاو تملسنا خيدنا بحر كلتشحن 10 حدا مسكر عاد شي عم توقيسنا خاوزي يا بحر كنكلنا بتعبي فتاني نيرو معبل نيرو شفاتو يجويها بطعم كبيد قوي مالتي خنكركلنا أو سومال مس أم حرطة عيسنا نيرنا أو سينو أو لعب عيسوسا سينو تسعنا مالتي أو بتعمل بحيال كرارو بجيرهم كوجنا فتيرو بيرو كأو حدا نيرو عنقف مجنا أزبهال مالتي ودع عند السكر نيرو وقات أمي أو لعلو غين بوزح من قد خلاقيلنا مالتي حدا ونود أورا نيرو كلت يوم طرح خراز اللون بي كالوتهم لعلى 10 خرا لحز نيرو كاو أو بقى بتعمي لا تحرارو دبنا بنا وبونا قد أو كيدا أنا كوا قداتي يزحني كل مسانا نيرن قداس يزحن ويتولنا حيال ليتو يوس هرايو بتعمي ينتن تهري بنيرو قعزو نير تابا كده بقى تغط قطرة يلا تصو على يلا ويتولنا يلا منم جاتنا مرقول نيرو زم شفرنا يسومال كعاك سمعنا يقالو منم يوم بقى لي يسمعوها دحر خندي جزء ياو تدلالينا بقدميت نيرو زوستنا مالتي هم قال غيرو سمعنا وريدنا نحنا لبتني لنا هاوتو انتن زخنا ولا امن العلكا جلست بواقع لمن قدينا رنا قاسيل حساب جاي كاو قطاميتو دلالينا قعنا سومالينيا يخل نيرو قانقا وريدو ترجمو وقعمون قال مليلو مسترجمه كاو يفتشته يلخلاتنا تفتشنا لا أنا دحني ما يفتشوناي نتنا محر نتنا منامن كن كلنا بس نفتشون والكلام لو كنا وصانا ولا كلام مالتي كلنا أبسطن كرة أبسط أقرن كرة منامن ترى وانتنا قالات مالتي إحنا من مزيتات حسبناي بدحريو بخوم من قد تخرات حادي يقول إنه انتنا قعزوق صعب بحر بشجر لأنه انتنا شجرنا مالتي بحر بشجرنا قعنا أو فرق أو فيفا
ዝበሃል ቦታ ክንበፅሕ ከባቢ ደቂ ኣፅና ደቂ ቁረሸፋት ሒዞምና ተጋሩ ሓደ እኳ እንዳዕበይ ሽሙ ተክላይ ይበሃል ነይሩ ብዙሕ ሰብ ለሳቀየ ማለት እዩ ሒዞምና ክከረ 5,000 ሪያል ኣምፃ ኢሎምና ብልኾነ ሓጊቶምና በረኻ ካው ምስቲ ደላሊና ተነጋጊሮም ምናምን ብምንታይ ከም ተስማዕምዑ እንዴ ካው ሰዲዶምና ማለት ብኡ መንገዲ በቃ ሸጌርና ብሰላም ከዓ ናብ ስዑድ ኣቲና ስራሕ እንደገና ከዓ ዓሞታተይ ነይረን ናብኣተን ከይደ ናይ ቅድሚ እዩ ማለት እዩ ደው ኢለለን ስራሕ ኣቴ 2 ወርሒ ሰሪሐ ካብቱ ናይ መጀመርያ ገዛ ወፅኤ ማለት እዩ ካብኡ ናብ ዝኾነ ገዛ ኣቴ መሰኣተኹ ብጣዕሚ ከቢድ ማለት እዩ ኣብ ስዑድ ከቢድ በቃ ብጣዕሚ መስዋእቲ ሲኢለ ልገብሮ ዝጠፍአኒ ሰዓት ሲስተረይ እንዳመፀት ሃለይት ብባሕሪ ማለት እዩ ሰነ በዓል ጀነራል መን እዮም ክሞቱ ከለዉ ሰዓረ ማለት እዩ ክሽዑ ብጣዕሚ ከቢድ ገዛኣት ነይረ ከምዚ ሙቆት ሓያል እዩ ቬንትሬተር የብሉ እቲ ገዛ ኮኮ እዩ ሮመዳን እዩ ሲስተረይ ናብ ሓዛይ መፅት 210,000 በዚ ሕልፊ ተባሂለ ማለት እዩ ለይነበረ ቅርሽ ላትን ከሽግር ካው በቃ ፎጣን የዝ መድረቅ ነብስና ማለት እዩ ነሱ ማይና ጀፍጀፍ ክላው ርእሰና ጎርኩ ገለ ናሰራሕኩ ክሻዕ ናብ ስዑድ ኣትያ ናብ ኢደይ ከምኡ ገይረ ከፊለ ለወሰድክዎን ሰዓታት ኣሎ በቃ ዘይር ሰዓት እያ ጥራሕ እያ በቃ እምበር ካልእ ህይወት ብጣዕሚ ሓሪፍ እዩ ምስ ዓሞታተይ ብጣዕሚ እፒስ ብጣዕሚ ፍቕሪ ምንም ታይሰ ይፈለጥን ከምዚ ገይረ ናብዚ ናብ ዓዲ ምስ መጻኺ ምስ ኣፍቃሪኺ ኣበይኩም ተራኺብኩም ብኸመይ ተራኺብኩም ምስ ዝተረኸብናሉ መንገዲ ዓዲ ሽንድሕን እዩ ኣብ መርበብ ፊልሚ ቀረፃ ውዒለ ማለት እዩ ኣብ ፊልሚ ቀረፃ ውዒለ ኣብ ዝኾነ ዝባውዛ ናይ እንትን ናይ ካሜራ ቁሕት ምናምን ሒዘ ኣብ ዝኾነ ኣብኡ ኮፍ ኢልክ ተፀበይና ኢሎምና ማለት እዩ ናብዚ ፖሊስ ጣብያ ታሕታይ ወሪዶም ኣብኡ ነይሮም ዝስራሕ ኣብኡ ንሰዓታት ኮፍ ኢለ ንሰዓት ይፈረቃይ ዝኣክል ማለት እዩ ኣጋጣሚ ኮይኑ ስኸዓነ ምስ ሓደ ዓርኩ ክብራ ኣብ ዝበሃል ምስኡ መፂኡ ኮፍ ኢሎም ኣብኡ ቡና እናሰተና ማለት እዩ ብድሕሪኡ ዝኾነ ርእሰ ልዕልና ንከራኸር ብጣዕሚ ንከራኸር ማለት እዩ ናተኸራኸርና ናሃለና እሳቶም ብማእኸል ስልኪ ይድወሎም ኣይኖኖ ብዛዕባ መርዓ ብዛዕባ ዝኾነ ነገር ኣይኮነን ከምኡ እንዳተኸራኸርና ከለና እንታይ ይብሎ ዝክብሪ ኣብ ዝበሃል ዓርኩ ኣይ ብስልኪ ክትውድእ ስልኪ ተቐበላ ስልኪ ሃብና ይብሉኒ ግሽ ኣነ ግን ኖርማል ቴሌፎን ኣይኮንኩን ሂወ እዮም ዝኾነ ዝተዓፀየት ስልኪ ነይራ ሂወ እዮም ቀጥታስ ናተይ ስልኪ ይሃብክዎምን ብትኽክል ማለት እዩ ዝተዓፀየት ስልኪ ሂወ እዮም ከይድና ገዛ እሳቶም ከይዶም ኣነ ስራሐይ ቀረፃ ይወዲየ ንገዛይ ከይደ ድሕሪ ሳልሳይ መዓልቲ ድሕሪ ራብዓይ መዓልቲ እዛ ስልኪ ከፍታ እሞ ናቱ ድዋል ይረክብ ኣይትዝልኒ እኳ ኣይኮነን ግን ኣነ መሊሰ በቲ ሓንቲ ናይ ሞይኒ ኢለ ደው ኢለ በዚ ሓንቲ ስልከይ ማለት እዩ ካብኡ ብኡ ሌላ ጌርና ኣይ ከምዚ ከምዚ እኮ እየ ምዕዛየ ምናምን ኢልኒ በቃ እሺ ተባሂልና ሓደ መንደር ኢና ብጣዕሚ ቀረባ ማለት እዩ በል ንራኸብ ብኸምኡ ቀርለሽን ጀሚርና ከም ሓፍቲ ማለት እዩ ምንም ላው ዓይነት ኬዝ ዝወስድስ ኣይነብሮን መጀመርያ ዝነበሩ ስራሕ ዝነበሩ ዕላማ ከምኡ በቃ ከምኡ ጌርና ተላሊና ያው ሓድሽ ዓመት ኮይኑ ኣጋጣሚ ብሓደ ገዛ ተሰባሲብና ውዒልና ገዛ ቀየርና ናቱ ግቢ ማለት እዩ ናቱ ግቢ ገዛ ነይሩ ታዋና ገዛና እውን ውፅና በለትና ስለነበረት ቀይርና ካብኡ ምስ ቀየርና ሓድሽ ዓመት ብሓደ ውዒልና ተረዳዲእና ማለት እዩ ምስ ተረዳዲእና ክለካ ከለኹ ግን ከምዚ ብፍቕሪ ሃይነኔታ ወይ ብካልእ ኣይኮንና ተረዳዲእና ኖርማል ረሽን ጀሚርና ብስነ ስርዓት ማለት እዩ ሓዳር ኑሮ ከምዚ ንገብር ስራሕ ኣውፂእና ከም ንዓቢ ብከምኡ ማለት እዩ ዘለዎ መደብ ዘለኒ መደብ ዕሊልና ኢና በቃ ከብኡ ርክብ ጀሚርና ርክብ ምስ ጀመርና ኣይ በቃ እንድሕር ከምኡ ኮይንስ ማዘር እውን በቃ ተፈርዖ ናበለት ስለትህውኸኒ ከምዚ ናበለት ስለትህውኸኒ ከም ፀባየ ክንላለ ኢና ኢሉ መፅያ ኣብሳና ውዒላ ክልተ ቀነ ተቐሚጣ ከይዳ ካብኡ ናብ ስድራይ ከይድና ኣብ ስድራይ ከዓ ብስነ ስርዓት ተላሊና ገለ ማለት እዩ ብሓደ ከይድና መፂና ናይ ስራሕ ቦታ መላህ ጀሚርና ቅድሚኡ ግን ኣነ ብጣዕሚ ሓሪፍ ስራሕ እዩ ነይርኒ ቅድሚ እዚ ማለት እዩ ቅድሚ እሱ ዕቁብ ይስብስብ ነይረ ብወርሒ 30 ነይርኒ ካብቲ ዕቁብ ካልእ ስራሕ ነይርኒ እውን ካልእ ስራሕ እውን ነይርኒ ብጣዕሚ
مالتس منهم دخام يقولون قلت عيولون الجاجة كيولون منهم لجنا أنا أكاسوس يلا على خسرح مالتي أورس الصغيرة إكسبورت يقبرني ردقة واحد منامن كاو حمسخ ما عارض اسمي طلفي كل نجر ندقة والتي لغنا مسارحتين له كاو حمسخ الساعة 7 الساعة 8 نصرح لنا ورح نبيني مالتي أو مستسالة شعميت شي حكاوي التنير أو زما خلي زين هلا خير مسو تفاليته كاو مالت اسمه جمرة ونس كنت زي الأكل كم زي عين التلقات من عمونه ينقر كوي حق زرا كم زي سرح مر كم زي أتاوي كم زي سرح كم زي منامن أي نقر كونير أو رسوس يوتو كاليت كال كفيتنا السوق مزل لقينه ياودا بلاي ستيشن كفيتنا بطعم سفيح بعدتي بطعم صبو بطعم سفيح بشوعة تلفزيون حسبه مس بي اس مس جستيكو مس كل ومبرو مس كل طال أو تفرطت قوانها ويأتي خاتج عيت كاتقنا أو طريقة هي بزول طريقة هي اللغة والتي حدا مسكري أنا أو بلاي ستيشن نخافتنا أنا هلنا ممكن سيستري تقولي أو زوجنا يمجد على البرد والتي وداو بروسسنا على ناوز وحتنا مجزاء والتي أنا نعد خيده ودايو قرشي مستوعال كم مستمسات كحل فلك أيله ودايله خيده بسومي فريمة بسومنا من كل نجار بسومي فريمنا ورقات كيدا أنا مالتي ورق واحد من زي تعرف إن نيرو مسكركو أو توم شوط الناس سوات انتي العشيوم سويت عيولمي خفله ما تحيز تنقل مهانو مالتي على أي فلت كل هاي ترد عن حفتي أنا حفتي سلة حجزن لايلو بناتو سم كالي ورقة تفريمو من دقنا مالتي إذا سموس عبد أبي إذا سم بالعلس كم زاناتي سم زلا خوينو بتحتي أو أقرب بيتشاتا سفير ما طرح فريمو ما تقدمي يوجن فورم هاميدين فرنا لا نورمال جلس جنزب ناي جنزب تنكفل بلنا نجار يكون النيرو فقرة وهي وتولد أنا جمر مبر جنزب أنا بناي وعليه سرح مهان مبر روس بلو نجار يكون النيرو ترديكا انتن تقادلاي مخانو سرح نيرو 5 ورسة لما قدال كيدو إلى عينا جرني زخونة تقال كاميرا متليلوا 120 5 وصدتو بقلواتو سجن وسيدي مزيخ نجرك نواي كمت خلصي استاذ يكون توسيداتس اسي وسيد مزيو زنات كايتكال وي كمزي الى هاكو قرشي لقنا نجر يلي فقرا من قسقاسكم صبوا نيركم هو تجنزبون مع ما بعد خند حتى محاضرين يرخي اكونت خون بعد خند حتى قوصاصريون يرخي خمي غيرو يدامو لعل 1 مليون قرش لاكل خمي غيرو وسدت خير او حجي ولا ناي بزحت حتتات السيو قوم عد عرب كي سدراري بالكي زوللو سلامنتي بكي ገንዘብ زوللو بزحت حتتات مصيب الله بزح بالتي ግን كم يكون انت حقي انا اتتكال بسمي تخفيتو تدا بلاي ستيشن بسمي كل ነገር تعديق تقحت ምንም አውስ ምንም ለኾነ ይኹን አይነት አይድ አታውነት ይብሉ ንሱ እሱ አቡ ኮይና አብዚ ይውል ኩሉ ሰዓት ከቆጻጸር እንበር እዝናት ካ ንብረቲ እዝናት ካ እንትን ኢለ ፈሪ መዛህኮ ንብረቲ ይብለይ ከዞም በግልጽ ክርዶ ዝኽእል ዝግቦ ሰብ ማለት እዩ አነ ናውት እንደሐዘን ሃለኹ እዚ ኩሉ ነገር ከዓነ ብሑ ወረቀት ተዛዊርወን እዩ መጽኤ አጋጣም በማእከል ከዓነ ኣብ ማእከል መስከረም 16 17 መስከረም كون الحركة تفتيرو تنستو خينا ناو سراحون يملالس نيرو بتنستي ندا تبالالس كون هالكو اسو مسح ملالس حاول نيري مسانا امتي وساعه كاري لوسي كشع اسو خم كبر كله كله بتنقل يهزون تو حاول خمس اخلتو كما غيرنا خفيتنا ونحزننا هالو حزن ودي اخمص خلقو اب طقمت حدا ندينا خفيتنا اب حداري مثلا تليتكاغي 7 كاري سلاللو حوي 7 كاري ككتاتلسي ورقه سلاللو لاتس نسوم نخلطقنا ايو እና كشعب سرحنا يحدر قاليلي እሱ ፈሊጡ ዲ በጽ አይፈለጠይ አነ ይፈለጥ ተሐው ማለት እዩ መጽዮ እሱ ኣብ ስራሕ ይحድር ወመስካዕና ኣብ ገዛይ መጽ ነይሩ መሳሕ ይወስድ ቁርሲ ይወስድ አነ ለብኹም ይውዕለ ስራሕ ምሸት ከዓ ሞኖርያ ቦይኑ ስለለኾነ ላብ ሞኖርያ ይኸድ
تمشيو يحضر تزي مشيو قاعد مصنا وجزا نيرو بخمو نسرحنا صنحنا تسرح بتعمل حريف سرح نيرو أتاو نيرو أو رؤسسون أنا ولي سرح نيرو تعقو قاريص أيه تجنزونا أو خمساتين تجنزوك على كلنا يسمو غاني فلت ينجرو ينيره أنا خلت بيتي شحت رح خمسة اللواني النات قالت صرح لي لهم لها ونسوات ناي حفتين ناي قالت محاجتي كم زوانا تردادينا نسرحنا عدانا هم نملسينا جميرنا يتسرح مالتي مش مغنياتو ديجو مشيت سلال سرحنا رس كاوتو ديجوز أما ولا وزي قاتري نسرح خاختو علينا نعبيت مبرع أنا نتون كل غفاتيكم كن حسيويو كوم غيرنا تحاول مزيو كل تانا غير خانا كاي كدن بق أو تسرح خوينو مالتي أو تسرح خوان كله أنا من لتناقرنا لساعات له نمت هذا خمسة الكنس أي تايم يحجزنا كله هذا أو تسرح من الكاس كاوكالي لكار كاوكالي جزا لكاري اللي تسرح لس دحلنا تاو يحضر منياتو تقانا سلبي بل الله مالتي بوش تقول أنتنا لويو برسل الله سجايو سوزي ولا حد يسرحنا كم متواهلنا شيء تواهلنا ترددينا نقصل تحساس كوينو أجا كواو ولدت كعا كلت حواتهم زيو كلت حواتهم سمس أقع نمت هذا بس يوم قال لا قال له تسكريت كسلتوني لي إذا كل بقى خونيلو أنا لخي فلقو مالت بتعمل بدقيقة استوى على مسرح يبقى عزنيرو مش كاو مزيو تسكريت كسلتوني لهم أو تأجزنا واحد حدعرو أو جزات خاري لهم مناريا ويا وقلتي فما أتوين أسرحو ولا قال لا تسرحنا يخدو قالت هاتكم بخو سيدنا لخونا في حفتيرنا نيرنا لخونا ساعات تردادينا قاع الحرب ما خلتها يبلني سرح زي حريف يبقى بطعم وانجايو قنسي نمويا يكبلس دالي يبلني لو كاميرا مان مالتي إديتر سلا لخونا لو كاميرا مان كبلس قال يبلني كدقس كاميرا زي خلنا سوي لني أنا أزيك تشوط يبلني ችግር ይውልቅ አሽወጥ ይለያኑ አኑን ስለ ደጊም ሙላዴ ስለ ለቃረየ ይሽወጥሙ ሓደ ስራሕ ተቅሊልና ንሐዝ ተዋህልና ወሃጋው አጻጺና ሁሉ እዚ ማዚዩ ኣብ ለካቲት ማለት ኣብ ለካቲት ኣብ መጋቢት ለሎ ወሃጋው ጺና ካሜራውን ክደገ ከም ላኸልና ገርና ተላይኹ ከይደነ ዲሳ ተቀቢለያ ማጽያ ማለት የተዓዲ ጋር 450 ሺህ ምስኩላ ማለት ምስክልተ ሚሞሪ ባትሪ ምስኩሉ مارك فور والدي فلتي أخذنا كاميرا بارد هتلاقي لغة نحن ودي فلت كاو كيدم سيئة أوزي أديسا غيرنا هاللغي بما أخلي تخداون تيكعتول توسده لديسا غيرنا حقي بما أخل تاجر أو كزازنا ورا خداونتي أو عزو شانطة زلورة منورة والدي قال في السحيز آتيو أو 9 يخداونتي وسيدوه لا بيوسيدو عندي نزل ولا بيكون كوسيدو زرو دحر هزك حسب كلهم ماز كم ما لا بيوسيد خيتو لي دخل انا شعر هونيا تغداونتي 4 شانطه سلازغنا تغدان كم تنست سلانوركو ማለት ከመይ ገይር ገዛ ከዚ ደገ ወጪኻት መጽተልኻስ ኣይኮነ እንዳዓዊ ሻንጣስ ሆነት ነገር ተጎዲላስ ትፍትሽኻ አይፈተሽኩን عوي شانطة كوي تعطيني ما عوي تخوينس عوي تقوديلو سيز مالت لمتاي لي طيقو يشعو كاو كل يواطي وسيدو هما كاو كله لكا عجيت زوم بران تخداونتني ورقه زلوم منامن نيو حقي قوم استخدنكم قوم قاعد تخدنكم كشعو اوصي وسيدو مالو قدمي ون كحنت وسيدي قونا على انت على بلخا كل يكو تواتيو تخداون تحز نايلتين يو ناي قرن ناي مقوتين يو مشنيكا كا عد عارف حيس خيم مصحدي بزح يقطر قالي تفلط ايه مالك ماشي الفوطه قالت لكم كمبر يفلط ماشي كاو لخونا تايم يري انا كدان بيجامه خدن كومبليت نيرو تفتشكو سيني تفتشكو بقى بزح خدان توسيدو كاو قراتيني بقى مسؤول لخونا باسي ولنا يتسجزا تسرحون غنا يتشطاي نيرو منامن كوم زعيتهم قالات يرا كل نيره وا كم خمس خدان طفيو يبلمو كاو غطاب ممهر يرا غزانا لوصت كاس سايو سيداتيل بلي مخنيات كاو غزا يوص بقى كدبيلس نديومس ولا عدياتا ممهر غدفو بدنبي بقى صبرك رهلاس سايو سيداتيل بقى چقچق يل وا
كم كنا راسها توصل تخل كم خمسة تايم قول فقديف كلها أنا لتأيين همزة قد أمي قول في وخافي تاني راب دحريق إلى أنا نقول زخنا حق تقول لا خافي تاني رات جزاسة بقرنتيا واحد لو خلص إلى توات أنا سكت إيه غير جلالس بعين خزيرة خبيدي تصد إلى بدو حرق زتات نهلنا أنا مجابي تأخيله حكم النعتي حميمة مالتي تولدي كولد لي يكون قصنا تقطعت الكون هلا حميمة قلعت زاوية قال ما ماتوا رؤسه لما يقال خوي نقزع من عيله منها أكيد بيله خاب بتعمل تجني أنا بتعمل تجني كتعنا طبعا عيدرنا وناقلي نوريمنا غيره نيرنا بزح غيره نا أمين ونغيره أوزو كنا تاتن دهالله يسوع تتلوجينا جزا فرج كله ندلخ شط أزخاله مالتي أنا خشعنا سرحت أطوابيله كنت تاكسر القناة تاكسب كي تسافر ونعمل سر الولني أجازا يكون على جميرة سلاب جزانا مثلا مسح جميرو مسحواته مسح رخت منامن مالتي أزخ جبريل كاي حساب بتعمي سكرتي بقى الجورو من جراتسي تتأنكي غير جرو ماشي قوميلنا هاللي تشيتو بقى مخادو ساعات أخيلو تايلني أي قالوا مويني أمو هي بتبهل قالوا مويني أمو الساعة تجوزو حواق عنا أو شودنا له بس شو منتمتي سدل له شو منتمتي شح سخت صرحة على بيزنس كسرنا إياه يلن شو طيل خير خير واجاوز إن اللي منامن ما هذي كموز خلوك شو وقت كله أو عني لين توم لجوز ساعات مسموز إيه ليه بين خاص كيت شو أبصر بين خاص حنت نورت كيت لا ليه قومي لي أنا هلا هاجر بصير شيء حدا متجاوز شيء ترى هلا ما علت عسرة حدا متجاوز أو تشيء ترى هلا وتجد أنا صرح لنا هلوس كم زي تشيت كم زي تشيت أبا نورمال مسوي كوين حسانات تقبله ماشي أزين من تاني خايف ولت أبوتنا ما تشجع يسلنا رأيه كابو غيره تقول ما يتبصل لك عدوى وحتى تعينا تقليلات ما تصل له نبيزنس هذا جزا رخي ولا بعسر تخلط شح نبيزنس لو ما عند تعينا يوم تصحت كذا آخر اللي بحدا ورقة صحيفنا قال نايس وعلم مبلي منام وجاوزينا قميتنا سما قال بخلتي خن مالتي بس قال ما كشواوي تجنزو ترى كيو أو إلا عدها جرا يلا تجنزو يلا تدبرت يلا ماشي كشوع أنا بتعبين نحمل نمتيه وبغيرنا وزينا تملسنا ناوت صراحة وسدنا ناوتي حساب تحتينا ودينا كاو زي عروهم الجبرة قدام تسافروا خير يلا خندي لقمتي نيرو خندي الأكل بقى بنورمال بقى حد نتحمشته هذا نتحمشته بنبي يقدر فليه أو جزا نورتون لا يوسيدو أنا بنتنا هلا ناوي هلا أو بقى سبيكر نيران إيش تالي ناسات artificial work أنا إذا حجيني زمناون نيح مشتى ميتنا إذني تالي ناسات نورت بقى الساعة بس هيك قريت ونس حيزو غيره نقرأك من بيقدر فلي أنا سرمت يرأي قوم زي متوسيد مهانو تسئل دقي سنة رحيم حكي قدم كيدو سرمت مزمر كل عتها سبيكر رأيه بقى بقى كل ترديني مالتس أكا خاي سريع خمس غدا نارحو خمس غدا كل ترديني ها كاميرا ونوجز يعني رانا حاوية ما نزي بهالني بيزنس حاولوا ودبو ناوية خيدلو بس برسديني وقت عدي ممكن إحنا عنا اللي ما حايم مهاني يري ليكن نحنا قال ما ليدس واي أنا همزي لنا وسوي حوازي وأكيد نسخيله أنا بهم ساعات يحزوزي تا كاميرا حزوا خيدو تا كاميرا حزوا الغدا مالتي زي ما أنتي تعرفي تباتو قدام نقوي قلك أكايدوس بقى تخاميرا راح لقوسد تو موالو بقى بتعمي تو نالا نيرس تخوي تشوكي ليلي قل أنا ولاس مرده أو إنه تخويني تشوكل للون وزي حقالين لكن سعيرتك كي تقوريزو بقى لها غاد بلدي زخلو لا استخاخله زخلو من قدساتنا خدنا هالليجن مالت لمنتاي خلينا أحخيل توصل أنا قر لمنتاي بخمن من ما ينكحي بقى بتعمي تتنكي غل حزكا كرك هذه أنا كم مسكونة كويلة استوصل لكم مسكونة كويلة كخامزي مخنياتي نيريلة مخنياتات لم تصل لكم بار أسوس لكونا عينة تابروسي كيف تتلقونا أنت كي حسم على بتعمل تنقليرون ما نصورهم سرح أبي سرح خم نخفت كأنت استوديو خم نخفت بزالايم دادي كور خفت تسمع معنا أنا دادي كور استوديو مالتي كاو حافتين حافته وبتو دادي كور سلت إنا نكمل صار 5 سنة وكله أنا ترى دانا هنا صبوا بلان غيرهم نيرهم مش أيوة اللي بيوا مش وتعامل مالتنا بتعامل يسرح لي سر لنا نسرح هنا يعني مش بدحري أخا تايخون
كم غير سلا الحزن نورا بتنكع أصلا الجوعز نورا أنا كفلت أي كالكون أيامك حكا مالت بزح حسابكم مكحري له أو كم أنت بزح نجار من تاك شعقنا زي قال نحر أمين كيس أمين كي أغفر بركحيدة من خالي إمارة على خالي نجرنا تدال ناسي بخمسي ساعة خيري لاني كم تكون أي حسوكون يون مالتي مسكدة يقولوا نجر تبريه مسكول يقولوا تجليد اللي مسكدة أنا حر دحر مولادي واقع خرست الناس ده واقع نايق ولا خمس ده حميمة كوموتي الأوبريشن كوين سدت مستوى هلا مسخدة ونتراخون نيرهم كل شيء عادي شيء عبارة زبل بشروع نراهون مش خمي نيروش مستأفأ زين زو مسوسيدو مسخدة مسكدة با بيتسوق تصوع إن بيتسوي كتصوع بيتسوق تصوع ما معلوم كنقول له أنا سي حدا نقر كي تخون قال إني يا تنادي جلس مرة سدية وهم تحني أجلهم قيمته سرعة حساسوانات وانتنديو كم ذا حدا نقر كجورو خلوص بيدوم كي بحالس بيد كهال خنا وسان خطوسن ذا حسوات مليئة أبتو ساعات نسق على بيدي زوجنا عين توسان خوسني تبانيرو ويزوجنا مرزق ست ويكحنا ويكتصدف ويلقونا أو هي وتيس زوجنا حدا جا كود قد أنا حنت بعد تسحيته جاري فلتن حسيو ما يفلتي ومجنا أنا يرعي برجز قن زوجنا عين سقمتي وسان خوسني لك حسيو يفلتن كسح حجي مالتي حلنا يقطع يدلن حلنا تويتس كله يتركون وكلهم كتسحيت خل السو حلنا يقطلني لك وعد ليرو ماشي ولا خيدو مالتي أنا عامس حلنا يتقاليسا نو خشنا في زق وعد ليرو كاو أكوي مزيو لقد بيت سوات مزيو منامن كذا تأكيم أمين هذا طال دي ساق بيلقوا أمر كاسم لهم مزلها أكتيب لهم مزلها عداي مزيحة أكوي حزي وحاوي حزي كله مسلم مزلنا نامو نرد على عنا قاله حلو يلا تصبح تتهرب كذا يلا أنت حشيكم يو أي تقص إنهم قال لا لا كم يقرب سرور حد يسوي ناس كم يقرب نعمل أنا حشي زونا لا ما حسيبه كذا التي ساقينا هلكن عد عرينا أخينا بروموشن تسوي عسي نعد عري غير إلا عد عري شراب على تي قافة تسرد الليلة يقصد الليل قالت بقى فيكات كم صرح لدردي ناش عقل تنستيا يتم خريكل كاوما جاب تايلو ولو كي أي على سيلو دولا بيلو أو هو تحر نجار كي توصل حر نجار كي تقعد دحرنا أي كي مزتسا أنا أركيوكم يلو ماشي هو انت يقول لك عبد أحد يسحق أنه لما ركش عبد تخكلنا مع أحدينا تصحيحت قومت قبرين وركان أنا سكوا على سوي كون كنت هلا بقى بخوب وبعدتي سدرايك عتملي سمنا حدي أنا بينك أري مولادي ساعة أخيلو أو رسوزي بعدتي بلادي ساعة أخيلو وليدة منهم الحكم من أول سيسدد لنا أوينا بقى تدول كنت تتأيقوا منامن بقى أبقى حقي بوزة عزيزة نايمتاي كاميرا راقحت عزيزة ويحيز اللي جنزاي منهم كويزي عزيزة نتاي غيرها نعيك أمنس نماركاتو قيدس كمزي بوزاتات فوتوسي اللي سديد لي أجورير كاخد كاخد ودي بلود دانو داينا تهيلنا كرسنا مقصد لي قال بقى أوي قوم أنا أموت حياتي بتعمي بقى تشني في حيمن هلا قبل سويتو عرك دورته وسيدو أنا تساوى بحدا نيرو زيد فلت يتقلع زهروانا قد حزم مسؤول زنور قد فلت يا كوني لو يوم بحدا ولي عمري يمزولو مسؤول زنور مالتي نع عزفلطوان وعزفلطوان طالع حتى تياجن أنا الفلترة قريب الليل عني فلتي تخداني زو سدنا مالتي خالي إني عايش وعتمت شحمت زولا تخداني زو سدنا لكن خالي دور ولا عركو فورنيو مالتي عمتي سلسة نشتي رأي نعيب بجزء نتي أبو جزء نقول له زوز حقن مسايي مالت مساييني أو مسايي تأميتو لا أتن بسلكي تحنتو كاوز مرخي واني رمغالا سرحتني يلأتي وانا جزانا أوز براندا برنانا شيطت نيرا شخنا هالخي بس أنا هالخو أنا سرحتني يمي سويت مخانا يفلتا تحنتقن أبي نورستي أتمهر لخوانا تايم كيد نير لخصو مقالا مريدو لما صحو دحو بيتو قودي نيلو قن لا أي غيد نيرو لا على غير سوقتي له مالتي سوقتي له غيره كصحيح لي منام
مالتس لا تحلونه خمية يحسب من تايوكو عاد من تعلم ما ينبر أي فلت أنا على إنه يزملكت كم سو كم ورد عتاي متقادل لا يكونوا حدا تقادل لا يسي ألا أخذ حنوز إبارة غازي تملي سنة حفتنا يدنا يسوي تسأل أخوهم كلش تأخذ موتول بدحرز كله نزي أبزل اللهزان ود خون هاي ودين إلكي حق دي مالكنا حق دي ودي هوني ودي كونني لي بقى خفر بيا ورقتي له ودي هوني له هاي كونني مزي كاو نجر كاو جون كابتو تحتها تنتنم ملات عنديو كوم سلازولا بزي عشري كفلة عشري روعتي كفلة زمن عشري هادي كفلة زمن بس جزيزي كوم سير كاتب موجود عيد غلينا مالتس بقولي اللي تعرق كان جرس له ودي سلا زي بلا لا هي القرص النجار إلا نجر تو نايبج الرشاد نجرنا حزيو بقى حميم بيبي حميم وحكمنا بساعتي دنقات أسرت برفة عزيزه مستعززه بتعب بقى لحنت برفة شو بتبعتنا كذا أدي سوا مالتي جن قدمي تولى حكمنا نراخويل بتعمي بقى بس شقي نراخويل نيكو بس رخوان جن تايلو بقى أنا على مسيحوني قرأت أكبر لي يقرأ بقى أصنات كرتا بقى يدل ليلو بتعمي لمينو نجلا أي نسخاس لقونا الحوا خينا جرس للمو بيكرتا أفيك تعبزن المقاوس لو زغنا على مثلا الحسب كهايلة تتأرات إيرانو ونبرجز كنا ردا دايك الله كي ترى دالا لا خاطف علينا كاميرا تمسي خايا نكرتها قبلت اللي مسي خايا جن أين كقبل يكلم قليليو كاميرا صحك السنوات تقاطيرنا 5 آية كاميرا زو باور بانك بنا من بزح الليرو ونورت لي تشاتا بس 5 آية السمس أجن بقى ولا أنا بدق نعب قليل أرى شكرا ولي أبو أمنت عد أونتي لمغايلي مالتس عد يتغيرن أبو جن أبو نت مسوع عمر من أواي تجمري من عمني ليه بو تفعل علينا كاو نمشيتو لغنا ولا عدويلو كله تحقنا جيرنا مالتي بقى عركة من الله لا يولادي يدو خب زي نقرانا نسواته ون بسرعة أي ولد في لقام لقحدهم بقى أنا تعلالس نسوت راح قام لقونا لا أي البيت سويقن ودو مخانو بسرو نايك حدث نقر سيزارو كل تجزات كاو دوي لنا تعركة اللي شرخيوه بقى 5 حق لي وحق عركة يلعني عركة هو كم زي وعيت نورت كم تقيل كده هو مزيلي مناي من دي من داي فوتسدد وزيهم زي ما مزيل كده هو تم كده وانت يقاوي عمنا صار كله ومدا لا بالتي هو 5 ما زي بقى بالملس الليله كمل سالك ብቻ እዚ ግዜ ከመሰለና ነበር ብዙሕ ነገር ማለት እዩ እዚ ትሉ ገደደ እየ ልዛረብ ኣለኹ ካው ቆልዓ ደው ኢላ ነው ተበለቶ በቃ ቆውጥ ኮይና ክደፎ ወይ ኢሉ ደው ኢላይ ታዋንካ ኢለየ ከምዛ ዋታኸይት ዓይ ምንም በፍጹም ተኣምር ከተጓጣላይ ተኽሊ ድሕር ሕዚ በቃ ሓደ ብሓደ ኮይና ኢና ኢለ እሳኻ ብጎረረ ሒዝካኒ ብገንዘበይ ሕዚ ኣነ ከዓ ተፍቅራቶ ኮንካ ብፍቅረኛ ካቃ تخفللا تكون كم سوات إن التفكيرات تكون كأندالة النورة تيجنزوي تصير كاملة سلة كاو بعلي سي بعلي قال كده نجرس كمر عك عليه أني أو على تيركر دلو على النياز أنا سأقول كتن لايلي فوتين نسوي كتها جبر اللي بسرو أنا خنتاي لدا أمينة خم لسه كلا واحد عرازي من عمل تهينا كم لسه ليك قال نسوون من لسه ليلاتين نعي تفكرنا تكون كأندالة كل الكائن وصل كائن من لسه لا فليكون كده أنا يسخي عين راحة قليلاتين مثلاً كاو كم لسه من عمل يلو أي من لسه لي ويبيبون بأقل حكة من آتيو بل محكة هني كده هيدا قحي وليني اليوم إني فوتو اللي قالوا تستعزوا زمان حنيت غيره كله نجار اليوم سيني أتوسما بوسي أيرو له معزل ولسي أبطأ ورقة كيريني هو ده هو بقالوا عليه سيد لو خنا ديز لنا راسيو وينو مالت بقى سلالتنا ده نا أصل زرقوا قا كل تلقى ورا مشتر لا كل هو تمول أصل الفلت نا يطرح كاو قايروا أنا سكيرو أشجري وليمون عند سواء يكون قادي إني المربرة قاريني كبروا اللي أي توعي الكايس دستاي كولني ده أي جورن أنا لما زي لما قالها شو سانتي بيوكي بسرعة الحنك قتليني نزهز أنا ما أدري ولا وبعرف إن ذي جاكين كابو كذا كمي ولا أنا مسخاي كراخرن ده رازقن كيت الناس حيلي كيت الناس حقن ذات تكاي هيوت حلافي قلعك عبي كل نجر لو صار كيون صح خطر إبان صاروا جن
حدق إلى قال من نبليه أوين كيفلتك بسرس بس أخذ سنتين للرغم ولا نيلك عاوي كيفلتك له قال شجرة ولا دي أيتفلتنا أيفلتك بقى جنزو راح يزرق لنا إلا ولا مو جنزو عنده قاو بقى كيف بقى بتعموا كم زندها خي قال زع قالوا خنا تايم صباح تدول بلو كحنا أخذ له قيل لنا زخنا مثل ما قالت كم زندها خينا يبخير دم سنا سمع واي أنا مو عندي كذا خبزي والقهرة تمحنا راح تحنا أمرت نورتي من اللي سلم بيكيد كتحنا جقرة ولا نيني أنا عسيلة بعد تغلط لها دحنا على هاي كله كنا ما نبى ترح نورتي هاي ونتحنق بنبى يمثلن قال لي بس أنا يمكن زقول لك تزارك أقرر كرت تقطع لها قال لي قال عيل هاتي وردتها تدري قد قال لي أنا ميديا لقوت أنت حر مفتح زي ولا داب زلقو بقى عويدو جرشنا ميديا غير كوا توارد غير تاخذ وارد النمو حق زي واللي هو تحزن ميديا وصي قلنا تيجن حق صلا زغون أحواتك مهارة لسلدلي السخالة تقعد لا يكون قال نسويتها خمسي سنة تكبر برقت قوتي جنزب كل من يكون قوتي جن بتوعت بقى بقنعنة قوتي أحواتي ون كم هري نسخاون أنت عينتي وتلك بدحرزي نفلت سوون بزح مشتركة مزوجون رقتين عيني الخالات بون بقصر كم غيركاس جيم كم تتصوت الله خاص أي طرطرني لي توزي خف أتلك إلني شعورها سمعنا إلني بتعم بزوح ما إذا بقيت هزاريوا دحريز سلا دحر طرنة سلام تهليس كري أكيد إحنا إلني تهت قبر غدا حن ده قبرك نعاين عامل كتقاليلو تزاري عنده بس بسرسي أتا إسخاس كاي ولد كيلو وا أتا لما كان عفر لها قاليلي نحن دينين مرة قال أوه كبريل وأتا لك عمل لا شو زي خابيلي بميديا بعد أنا تجرت هاليني أنا زت أخونا جرت هاليني وزيخا أو نايم على ميديا يخون أنا خالي ميديا وزيخا من لا شهب سواء تكون كأنا من كوز العقم من قبرك كاي قال بتعمي مسوات خفيلة لك بتعمي لعلن تحت ميلا صاحجون منم قرشت بهال منقسقسي ولي زنوره بيزنس زنوره صراحه كله تبتاتي خو انا اب غزا خوف لنداو علكو السلام غير لي قدف قال لي اندال خبرتاي لغزا وسيدكاس كم زغت لي تحفري دغ منام تاينا قاوتنا دي تصاريف قال بقى ጭራሽ ተሰخسي كاي ولدكن مدينه مرمرا غير تايله كراخرنينا يلا بو قبلنا እና ከም ዘይድቅ ሰለይውን ተዛሪቡ ማለት ከም ዘይድቅ ሰለይ ማለት كم زيد كسر داو قالوا خن إحنا عوايه كم زفدس أنتس بحما وقع بحما نقر إحنا كم زفداو عوايس نتنغيرو أنا لو يدرس ولا كاتو تتخيلها من الوقتون لحس كيوم فيديوهات كلي يقولون أينات كايك توصل تخيل إذن أخا معك أنات كم مزني زروز رسن عيب بمتحلنا أخذت لك تجورم تخيل نقراتس أقوم بتأتي إلى مديا وتسيلي أقوم بتأتي حق أن زلوا من زي ولا من أقوم بتأتي إلى مديا وتسيل بيسو إلى يكون كل وتسيل وتقول كل حسب كاسي كليك كليك قال تهلك وانت صاقم يولن كتكبر تخيلك كتوصم تخيلك كل نجار لك مشتري ليه جن تباوجت كثرة عنا تخونك أو وصح صاقم يولن ليه وقعد عزينا خاو أنا لبلوكوتي تراكينا ينفلت عاد عرو نسرح دك أنستي كلها تناسي ولا تسدد زي وص ليخونس تسدد لوص ودتاعتي ونسي أنا حما أملها قتالو ولا تمقول له بلتي مثلا هالوز بقى حما ملخ اختص لهم كلهم يكونون غير حد له او عد عرو لخدتس بقى خمسي رأسنا لمنتله رأسنا لتوقعنا امزازينا زي نحسب بزح ነገር ልጎደለና ገር ኢላ ሓሶሰ ግን ኣብ ዓዲ ዓረብ ዝኸደት ጓል ተነስተይቲ ግን ሕሰቦ ካብ ጦርነት ጀሚርካ ክሳዕ ሕጂ ለላሲ لتوقع حواتنا ديوم لحمام حواتنا ديوم لخوان يكون نقرت تفتيرو أو تقرايسي رداتها تحتيت كاس ساتنين قديما زردا عند عالم اللي حواتنا خزي مالت البزحات أنا مسكر خون خليه مالت حادث سدرا يكون خفت سلسلة السدرا تشكي من الخلا بتعم تنكرات حواتي بزحات يرجعنا يعني حتى الواقعية نبتعمل تنكرات أتحسس ولا بتعم دسلو لو ما أفتح ما أجزيون بتعمل لتلاقي أفتح الأخبار بزح جنزر بتعمل بوزح بهذا الشيء تواصلوا أو سعود عربيو أو لأنه أحواتنا يعني بزح نجار رجال لحمامة اللي
ቤተሰብ ትብል ብዙሕ ነገር ለዓዲ ኩሉ ነገር ይሕግዛ ብዙሕ ዓለም ኣለዎ ኣሕዋትና ኣብዚ ብብሕድሕድ ትሪኦ ዘለካ ግን خزلانتنا أخي لازم أخمزي لا عارف حنتين ولا تقلي اللي ما أمر أختار له صوتنا زي بزاجات أمزي كأرم له كل كلي حقها عاد عرو لله قلت نستيتسي بقى شي معايا دو على أنا درسي عدي بيتسو كله هجر توريها ኢትዮጵያው ሙሉ ማለት ይቅደፉ በትግራይ እንዳለ ኣብ ኢትዮጵያ ዘላ ጓልተ ነስተይቲ ተሰዲታ ለኸደት ከምኡያ ከይተኻደነት ከይመሰለት ላይፍ ግዚኣ ናይ ንእስነት ግዚኣ ሰዊኣ ንሓዋ ከተምር ንሓዋ መኪና ክትገዝእ ባጃጅ ክትገዝእ ገዛ ክትሰርሕ ሕድሕድ ናይ ገጠር ደቂ ኣንስትዮ ተሪእኻ ከዓነ እንዳቦን ገዛ ክወቕዓ ዝጎደለ ክመልኣ ከምኡያ ጓልተ ነስተይቲ ስዑድ ዓረብ ዘላ ማለት እዩ በአንጻሩ እንታይ ይብሉኻ ኣብዚ ናይ ሂወት ኣጋር ክትፃመድ ወይ ክትብል ክትሓስብ ከለኻ ከዓነ ኣብ ስዑድ ዝነበረት እንዲያ ርእሳ ዝተወቕዐት እንዲያ ዝበጨጨት እንዲያ ከምኡ ይኮነን እንተ ሓቂ ንሕና ዓመታት 11 ዓመት 10 ዓመት ዝበዝሕ ከምኡ ዝተቐመጠ እዩ ከምኡ ተቐሚጥና ክንመፅእ ከለና ኣብቲ ዓዲ ዝፀንሐና ብግልባጡ እዩ ኣንሕና ካሊእ ለሚድና ካሊእ ብስራሕ ሰሪሕና ክንደይ ነገር ላዕሊ ታሕቲና ሰሪሕና ክንመፅእ ከለና ኣብዚ ዝፀንሐና ብኣንጻሩ እዩ ኩሉ ካባኻ ገንዘብ ዝደሊ ህዚ ተዕርፍ እያ ደኺማ እያ ኣይብሉኻይ ሓደ ሓደ ቤተሰብ ተለይ ኮይኖም ዝበዝሕ ቤተሰብ ከምኡ እዩ ደኺማ እያ ተዕርፈ ይብሉኻ ነዚስ ንዓዓ ይግባኣ ይልረሃፃ ኢሎም እኳስ ዘይውካ ኣለዉ ገዛኻ ብስሞም ይፀንሕ ገዛ ዝኽሓድውን ኣለዉ ወለደን ዝኣክል ማለት ኣሕዋተን ግደፎ መናተይ ብሰብኣየ ኣሕዋተን ደቅና ደቂ ኣቦኦን የድአኒ ዓለም ኣስሒብዎም ገዛ ዝኽሓድውን ኣለዉ ኣነ ልፈልጠን ማለት እዩ ብሱሩ በተለይ እዚ ቪድዮ እዚ ምስ ለቐቁ ብዙሓት እየን ሓቲተናኒ ብዙሓት ብስነ ልቦና ዝተጎዳኣ ማለት እዩ ከውፅኦ ዘይከኣላ በቃ ንውሽጢ ናይ ሕልና እሱራት ኮይነን ዝነብራሲ ብዙሓት እየን ደው ኢለና ሌላ እየ ብዙሓት ይፅሕፋለይ እንታይ ክንገብር ከመይ ጌርክ ክኢልክዮ ከመይ ጌርክ ክትናበር ኣለኺ ከመይ ኢልክ ትጓዓዝ ኣለኺ በቃ ከምኡ ኢለን ሓታነስ ውሕዳት ኣይኮነን ብዙሕ መሰጂ መፂኒ ብዙሕ ስልክ ተደዊለኒ ማለት እዩ እና ኣነ እንታይ እየ ክብለን ዝደሊ ብሓፂሩ ዝኾነ ይኹን ዓይነት ፀገም ክገጥመካ ከሎሲ ሂወት ቃልሲ እንድያ ባዕባያ ሂወትስ ቃልሲ እያ በቃ ትቃለሳ ኢኻ ትነብር ነቲ ሕማቕ ንድሕሪት እናገደፍካ ነቲ ፅቡቕካ ሒዝካ እንዳተጓዓዝካ ኢኻ ቃልሲ እያ ነቲ ክትቅበሎ ዝግበአካ ትቕበሎ ነቲ ክትቅይሮ ዝግበአካ ቀይርካ ካሊእ መንገዲ ትጓዓዝ ተረዲእካ እና ከምኡ ስለዝኾነ በዚ ኣጋጣሚ ኣነ ለኣአን ክብለን ዝደሊ ኢድክ ነይተሃባ ጥራሕ ይኽብለን ዝኽእል ብዝኣመንካዮ ምክሓድ ብጣዕሚ ከቢድ እዩ ብጣዕሚ ክትፀወሮ ዘይትኽእል ቃንዛ እንዲ ብዝኣመንካዮ ምክሓድ ግን ንባዕሉ ገደዶ ንስኻሲ መንዳን ኢልካ ካብቲ ዘለካ የተተልዒልካሲ ምንም ኢለ ይመስለካ ችግራት ተቕልል ኣቢልካ ተሪእኻ ምስ ቀለልቲ እዮም ንትልክ ሓደ እኳ ንሃለይ ባዕዊ ናይ ሕልና እስር ኮይኑ ዝነብር ቅሳነት ዝበሃል የብሉ ይኮን ኣማ ተበሊዑ ዝድቅስ ሰብ እኮ የለን ኮታስ ኩሉ ግዜ ክትድቅስ ከለኻስ ናይ ባዕልካ ሓሳብ ኣለካ ኣብ ምድቃስካ ኮንካ ሓሳባት ተሰላስሎም ኣለካ ፅቡቕን ሕማቕን ማለት እዩ እሳቶም ክንድታ ኣብቲ ፅቡቕም ሓሳቦም ቶም ሕማቕ ዝገበሩሲ ነቲ ሕማቕ ክሓሱ እዩ ግዜ ዘባኽኑ ፅቡቕ ዝበሃል መፅኣብ ከይብሎምን ንቅድሚት ክሓሱ ከለዉ ኳሲ ዝገበርዎስ ይዓግቶም እዩ ከም ኣነ ከም ናይ ሕልና ሰብ ኮይንካ ክትሓስቦ ከለኻሲ ሕማቕ ነገር ጌርካስ ኣይትድቅስን ክትነብር ኣይትኽእልን ተወልዑ ኩሉ ግዜ ብሓሳብ ትድቅሶ ሓሳብ ትነብሮ ሓሳብ ኣብ ሕድሕድ ዝኸድካዮ ሂወት ፍርሒ ጭንቀት ካሊእ ዝተመልኦ ኢኻ ትነብር ስለዚ ንሕማቕ ዝገብርስ ንገዛ ርእሱ ገደዶ እምበር ቁኑዕ ገርሂ ፈቃር ለዋህ ኮይንካ ኩሉ ሓላፍነት እምነት ሒዝካ ክትጓዓዝ ከለኻሲ ንግዜእኻ ትጉዳእ እምበር እንዳሓርስ እናዓወተካ እናሓጎሰካ ኢኻ ትኸይድ እየ ልብል ብዚ ኣጋጣሚ ከዓነ ኣይትጨነቓ ኣብ ጭንቀት ዘለኽን ከዓ ባዕልኽን ዓርስኽን ሓልዋ ካብቲ ጭንቀት ወፂኽን ነብስኽን ትሪ ትግበራ እየ ክብለን ዝኽእል ሕዚ ከመይ ኣለኺ ይፅግመክ ኣሎ ዶ ኣብ ፀጋብ ዳዎ ግን ኣነ ፀገባተይ ገፀይ ክንበቦ ይደልን ኩሉ ግዜ ማለት በቃ ፀጊሙኒ ኢለክበከ ይደሊ ፀጊሙኒ ኢለ ርእሰይ ከድፈ ይደሊ ፀጊሙኒ ኢለ እውን ግዴታ ሃውኒ ግበሩለይ ኢለ ክልምን ኣይደልን ትፀገም ግበሩለይ ወይ ከዓ ሃውኒ ወይ ኣዋፅለይ ኢልካ ንክተዛረብለሲ እታ ስደት ስለዝነበርክዋ ላብ ክንደይ ዓይነት ደመወዝካ ትመትረን ምዃንካ ስለዝፈልጥ ኣነ ከምኡ ኢለ ክዛረብ እውን ኣይክእልን ለለዎ ክሕግዘኒ ለየብሉ ከዓ በቃ የብሉን በቲ ተስፋ በተሓቦ በታጆኹም ማለት ከዓ ናይ እኹል እዩ ማለት ብሉፃት ኣሕዋት ተፍሪ ለባማት ኣሕዋት ትኸስብ ብዙሕ ነገር ኢኻ ትኸስብ ኣነስ ብዙሕ ነገር ኢኻ ሲብ ገንዘብ እውን ናይ ገንዘብ ወፃእታት ዝገበሩለይ እውን ኣለዉ በዚ ኣጋጣሚ ብጣዕሚ እየ ከመስግኖም ዝደሊ ብጣዕሚ ማለት እዩ ኤርትራውያን ይኹኑ
ኢትዮጵያውያን ይኹኑ ተጋሩ ይኹን ኩሎም ማለት እዩ ብጣዕሚ በቃ ብጣዕሚ ብዙሕ ስልክ ተደዊልኒ ብዓቕሞም እውን ዝሓገዙኒ ሰባት ኣለዉ ዋላ ነቲ ዝደልዩ ዕላማ እውን እኹል መበገሳ ይኹን እምበር ንዓየ ንግዚኡ ንሕዚ ይኾነኒ እዩ ብጣዕሚ እየ ለመስግኖም ከዓ ማለት እዩ እሞ ብግዜ ኣጋጣሚ ወሲኽኺ ተመስግንዮም ኣካላት ሃልዮም ዕድልካኪ ማለት ንኩሎም በቃ ብኣየይ ዝሓዘኑ ብኣየይ ደንጊፆም ኣጀኹ ኢሎም ብኣየይ ብጣዕሚ በቃ ተረበሹ ሰባት ክሳዕ ሕጂ ዝድውልለይ ብጣዕሚ እየ ለመስግን ብጣዕሚ እየ ለኽብሮም ኣነ ኣብ ላዕለ ደረጃ በፂሐ ከሪኦም እውን ተስፋ እዩ ብዘይ ተስፋ ምቑራፅ በዚ ኣጋጣሚ ከዓነ ንኣኻ እውን ሰምርዓወይ ብጣዕሚ እየ ለመስግነካ ማለት እቶም ለይተረድኦም ሰባት እውን ኣይሆፕ ተረዲኦም ክኾን ኢለ ተስፋ ይገብር ምክንያቱ እስኺ በደለኛ እስኺ ከምዚ ልብሉ ሰባት እውን ኣለዉ ናቱ ቤተሰብ ድዮም ናቶም ኣዕረኽቱ ኣይፈልጥን ግን ኣነ ምስኡ ዝኾነ ዓይነት ዝወደልክዎ እዚኣ ልብል ነገር የብለይን ሕዚ እውን ሓቅነት ተሃልይዎ ተደልዮ ወፂኦም ኣብ ሚድያ ምላሽ ክህብ ይኽእል እዩ ደስ ዝበሎ ክገብር ይኽእል እዩ ኣነ እኒአኹ ምንም ቦታ ይቀየርኩ ዓደ ይቀየርኩ ክምጉተንስ ይኽእል እዩ ተኸኢሉ ግን ንብረተይ ተዝምልሰለይ ሕዚ እውን ብፍቕርቲ ዘሎ ንብረተይ ተዝምልሰለይ ደስ ይብለኒ ሸይጠንኡ ሓደ መበገሲ ስራሕ ክኾነኒ ነይሩ ግን ኣይሱ ተጠቒሙሉ ዓይነተይ ተጠቐመሉ በቃ ፅቡቕ መቅደሰይ ጋሻይ ኮይንኺ ግዜኺ ያው ከይተፀገምኺ ገና ሓራስና ሃለ ከምዚ ጋሻይ ኮይንኺ ስለዝመፀኺ ክብረት ያበለይ ይቕኒለይ ኣነ ብጣዕሚ እየ ለመስግን ይቕኒለይ ነዚ ዕድል እዚ ዝሃብካኒ ነዚ ሓፍትና ሓደጋ ከይበፅሓ ኩላትና ክንሕግዛ ይግባእ በዛ ኣጋጣሚ እዚ ተመሳሳሊ ዛንታ ዘለክን ዘለኩም በዛው ታሕቲ ዘሎ ስልኪ እናደወልኩም ክትረኽቡና ትኽእሉ ኢኹም ኣብ ቀፃሊ ብካልእ ትሕዝቶ ክሳብ ንጋነ ቻው ቻው